السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو الاول اللي درت تضامنا مع الناس اللي خرجت وقفات مع la génération Z، واللي خرجوا وقفوا باش يطالبوا بحقوق مشروعه وبحقوق اللي شغلنا كاملين حنا كمغاربه، بغيناها كلنا تكون في بلادنا، وتضامنا كاملين معاهم بلا شرط، لانه اولا الطريقة اللي تم الوقوف بها كانت طريقه سلميه، والحق حق مشروع. هادشي علاش تضامنا معاهم، وهادشي علاش انا شخصيا انا خرجت وعبرت على رايي كيف ما شفتوا في الفيديو اللي فات. ولكن مؤخرا شفت شنو وقع في بعض المدن والانفلاتات اللي وقعات، وهاد القضية ما عجبتنيش، وتنظن بزاف فينا حنا كمغاربه ما عجبتناش. من ديما وحنا المغاربة كلنا يد في يد مع بلادنا. العجلة ديال التنمية وديال التطور اللي غاديين فيها راه حنا ما بغيناهاش تحبس، راه حنا بغيناها تبقى، وبغينا هذا الشيء يطلع معاها حتى هو، بغينا هاد les dossiers هادو يتقادوا باش بلادنا تزيد لقدام. وحنا مع بعضياتنا كيف ما قلت يد وحده، وغادي نوقفوا ضد اي واحد من بعيد ولا من قريب حاول انه يشوش مع بعضياتنا ويخرج يدير شي حاجة اللي ما تتمثلناش. التصرفات اللي شفت انا في الفيديو ما تتمثلناش حنا كمغاربه، وماشي بهذيك الطريقة باش بغينا نوصلوا ونصلحوا بلادنا. بلادنا غاده في تطور، عندنا عيوب، عندنا نواقص خدامين عليهم، وحنا في كوزينتنا مع بعضياتنا باش نحاولوا نصلحوهم ان شاء الله. donc الله يخليكم، الا بغينا نطالبوا بحقوقنا ونطالبوا بشي حوايج اللي خاصينا في البلاد، ما ندمروهاش، ما نخربوهاش، ولا غادي نوليو في شي حاجة اللي ما غاداش تعجبنا كاملين. السلام عليكم خوتي المغاربة، الشباب المناضلين. بغينا النضال بواحد الطريقة نقية وزوينة، وغنوصلو ان شاء الله كلشي باينة. mais دابا ما تحبسوا بالتهراس، بالتخريب ديال البلاد. حنا بغينا بلادنا، بغينا تزيد قدام، ماشي بغينا بهاد النضال غادي نخربوها. داكشي علاش الله يعطيكم الشباب، ما تهرسوش. اللي درتو شي حاجة ديروها بالسلم، وان شاء الله المسؤولين يتحملوا المسؤولية ديالهم بهذا النضال ديالهم. ربي يحفظكم، ربي يحفظ بلادنا. و Gen Z الدراري وبنات فراه كيتبرؤوا من اي عمل تخريب طرا البارح. Gen Z بداو سلمية وباقيين سلميين malgré كاع التضايقات اللي تعرضوا ليهم والمضايقات والصداع وما عرفت شنو، فراه كيطالبوا بالتعليم، الصحه، وما باغي لا صداع لا تخريب، حيت لا ناض الصداع ولا ناض التخريب راه المواطن هو اللي غيتضرر الاول، حيت لا مشيتي حرقتي pharmacie غتحرقوا المواطن بحالك بحالو، تعذب وقرا باش يوصل لك الشيء. الا مشيتي حرقتي دار راه غتحرق المواطن بحالك بحالو، عنده والدين، عنده ولاد ساكنين فيها. Gen Z ماشي ديال هادشي، Gen Z جيل واعي قاري، باغي غير الصحة والتعليم، ما باغيش الصداع. اما هادوك الاخرين هادوك بلطاجيه باغيين الصداع في بلادنا، براهاش باغيين يرونوها. Gen Z ما باغينش هادشي، بغينا الصحة والتعليم، ما بغيناش خونا يتضرب وتقطعوا ليه رجليه وفي الاخر يمشي ما يلقى شكون يداويه. حنا اصلا كنهضروا على الصحه. غتقول لي لا نردوا الصرف السلطات كما ضربونا حتى حنا تنحرقوا الاماكن العموم. لا، راه الا مشيتي حرقتي دار تحرق المواطن بحالك بحالو، المواطن هو اللي غيتضرر، وحنا ما بغيناش بعضياتنا نضروا، حنا مواطنين شعب.